خاوتي، اول مرة نشوف واحد حل projet وقاعد كل يوم ينقص الحملات الاعلانيه. normalement تزيد باش تزيد تنجح اكثر واكثر. خونا منا راه ينقص في الحملات الاعلانيه. فهمني، علاه راك تنقص في الحملات الاعلانيه؟ شو خويا عبد الرحمن، هذا فضل الله وتوفيق من الله عز وجل. تمني باللي وليت نخاف كي تجيني commande. يا لا. صرالك هذه شوف، جاب لي ربي جماعة l'e-commerce، هذه la première fois يسمعوها. ايه، في ال e-commerce ناس تسكيلي، بدا par exemple ب 5 دولار لمدة 5 ايام، من بعد يطلعها 10 دولار، من بعد يطلعها 20، يوصلوا حتى وين يولوا يصرفوا ب 100 دولارات. انت راك تنقص، انت راك تنقص، مانيش فاهم علاه. انا ثاني شفتها هذه في l'e-commerce، يبات يخمم باه تجيه commande. وشوف لي قلت لك ويقول لك في السماء رزقكم وما توعدون، ويسخر لك ربي عباد وين كيما انت مش في وجهك هكذا هكذا الدعم هذيك وش خدمت هذيك ال landing page، صفحة الهبوط هذيك والاعلانات، لحقت وين اني قلت لك كي تجيني commande والله غير نخاف. parce que علاه صرات لي هذيك كيما يقولوا في قانون العمل ولا قانون التجارة، قانون السوق، العرض اكثر من الطلب. تسمى راه عندك les commandes اكثر من ال quantité، ماكش لاحق توفر ال quantité هذه. فوق ما كنت نتصور، ونقول لهم خاوتي عباك راني صارف 3 2 دولار في النهار، صدقني غير نخاف كي تجوني les commandes. فاتوا فاتوا. وصل حتى دار حمله اعلانية ب 2 دولار و3 دولار، ثم نقصنا ال budget حتى ل 3 دولار 2 دولار في النهار، tellement les commandes بزاف، ربي يبارك. ما شاء الله. انا خدمت له حمله اعلانيه، خدمت له صفحة هبوط professionnelle للمنتج تاعه. المنتج تاعه فكرة مليحه، فكرة قليل اللي راه دايرها. donc هو خمم خمم، حوس على فكرة رائجة تحل المشكل، دارها. انا عاونته بصفحة الهبوط، خدمت له صفحة هبوط professionnelle، درنا الاعلانات، طلقت له الاعلان. بقات انه يسكيلي، بقات انه يزيد augmenter في ال budget، كل نهار يزيد يطلع باش يجيو les commandes اكثر. تفاجأ انه les commandes بحمله اعلانية قليله ب 5 دولار 6 دولار في النهار ولات تجيب له des commandes بزاف حتى 3 دولار. لا، 3 دولار هذيك حتى نقصتها. المرة الاولى بديت بخمسه. بخمسه، صح. إيه. صح، بازيت على 3. بقى ينقص باش ما يلحقوش les commandes بزاف، parce que ما قدرش يغطي الكم الهائل من les commandes هذوك. هو كما قلنا، شوف، هي كاين توفيق تاع الله عز وجل، هذا في السماء رزقكم وما توعدون. وكاين خاوتي حاجة كي تحب كي تخدمها، كل يقول لك في الدنيا دي كل انسان عنده اختصاص تاعو. انا هذا صديق تاعي اسمه الحمد لله يا ربي، وين وجهني وين عرفنا في الفكرة وكنا متناسقين في l'objectif، وين خدم لي صمم لي صفحة الهبوط كيما راني حاب وما معاوني في الاعلان، لحقت النتيجة هذه. حنا كي رانا نقول لكم هكذا اسمه باه même دراسة تاع المنتج كانت مليحه، تسمى درسنا المنتج مليح مليح. هذه ليه هو projet تاعه، درسنا المنتج مليح مليح، كان وقتها عرفنا كيفاش نسوقوا له، وين لحقنا لل résultat هذه. donc هذا الفيديو كان عبارة عن نصيحه، نمدو نصيحه: اذا راك باغي دير brand تاعك ولا projet تاعك، ادرس المنتج تاعك ولا الخدمة تاعك مليح مليح قبل ما تقدمها. هذه اول نقطه. ثاني حاجة الاعلانات، لازم تصرف على الاعلانات، لازم تعرف كيفاش تسوق للمنتج. وثالث حاجة لازم تقدم المنتج تاعك هذا في موقع يكون professionnel ولا صفحة هبوط على الاقل. وكاين الناس اللي راهم يخدموا des sites web professionnels spécial المنتجات تاعهم، وكاين اللي يدير صفحة هبوط فقط اذا كان منتج ولا خدمة واحده. donc واش نقول لك، ربي يوفقك ان شاء الله توصل اكثر واكثر، وباذن الله الناس اللي يوصلوا كيما هكا ما يقدروش يغطوا الكمية الهائله، هنا توصل لواحد النقطة تاع توسيع المشروع. المشروع هنا وين تولي في اتولي، وين تولي في شركة كبيره، وين تولي يعني يوفقك ربي. ان شاء الله. حاليا راك في الطريق الصحيحه، ربي يوفقك، ونتمنى التوفيق ثاني اي واحد يدخل في ال branding تاعه ويدير مشروعه الخاص. واي حاجة يعني كتبونا في ال commentaire، تحتاجوا اي حاجه. est-ce que صرات لكم عفسه، سامحني كلام كبير، est-ce que صرات هذه العفسة ولا؟ والله صح، اللي صرات له حاجة كيما هكا انه يطيح وين يبقى ينقص في الاعلانات، اكتبها لنا في التعليقات، احكي لنا l'expérience تاعه، وربي يوفقكم خاوتي.